أقدم لكم هذه المرثية للشاعر الشيخ إبراهيم بن ناصر بن زامع في صديقه الشيخ سعود بن محمد الحسن الهزاني، غفر الله له وأسكنه فسيح جناته. يا مشيرفة جضي على سعود وبتيه، أبوه محمد ريف من جاه عاني، عانيه عانيني وعاني عانيه واللي عناه من المعاني عناه. يا رب تغفر له وبالخير تجزيه، وجله مع الأبرار بعل الجنان. أنا أشهد أن الشيخ بيضم مشيط ألزن حجاجه للعرب مرحبان. سرين من جاله مسير وناصي، ما يذبح إلا كل حيل نسماني. الله يونس وحشتها عند واليه ويجبر عزا محمد وكل الخوان. ولو غاب في قبره فلاني بناسي، رفيد زيلي من سنين وزمان. عسى السحايب يم قبره تستيه، يم بتغصون الورد والزعفران. الله يغفر له من النار ينجيه، ويبدل السيئة بعشرة الحسان. وعمه رشيد مبينات من مشيه، ابو حسن يصل صهيل الحصان. تريم سبلة طيبات معاني، هزاني للبخل ما هو يداني. بيته مضيف وللردي ما يداني، يا ما يقلط به صحون وصواني. سوق النخل ورشيد للطيب محييه، نهر الفرات مروي كل عاني. والله يبيح سعود لا حل طاريه، جعله من زال بعالي متان. وصلوا على النبي الخير والرب راضيه، إعداد من صلى وصام رمضان. اللهم صل على محمد وتقبله تحياتي.